Victoire مليحة اليوم ما خفاكش بها، c'est un match derby، un match derby بين النهد والقبه، toujours تكون فيها شحنه، مانيش نقول شحنه positive. الحمد لله، وين احنا اليوم كان لازم علينا moins نديرو résultat positif باش نكملوا في هذيك السلسلة تاع النتائج vu les résultats اللي جبناها من تيارت. الحمد لله، وين كانت علينا pression اليوم، الحمد لله عرفنا كيفاش نديريو le match، on a dominé tout le match وعرفنا كيفاش نماركيو، الحمد لله. donc حنا كيما قلت لي مع الاول، حنا ديك تاع premier ولا l'accession الاخر، حنا on va gérer match par match ان شاء الله. ما يخفاكش باللي لعبنا، c'est le deuxième match تاعنا هاد الديربي، ومن بعد عندنا ماتش مع ال concurrent direct، donc il faut se préparer ان شاء الله باش au moins va gérer match par match. حنا l'accession ولا جات مرحبا بها، ولا ما جاتش ما يخفاكش باللي l'équipe تبدلت تاع 99%، الحمد لله. donc حنا ما نديروش la pression على les joueurs، on va gérer match par match ان شاء الله، ولا جات مرحبا بها ان شاء الله. ما حنا ماذا بينا نبريباريو le match prochain، il faut oublier ce match هذايا، faut se préparer ال match prochain ان شاء الله اللي حيكون très difficile على هذا الماتش. ان شاء الله نروبوزيو مليح باش هما نديرو résultat positif.